غتاخدي لي اختي الارز اللي كتسلقيه، كتاخديه هكا قيس واحد 2 معالق، كتسلقيه هكا حتى كيتسلق معاك مزيان مزيان. وصفه اللي ما شاء الله على النتائج ديالها، غتجربيها غتشوفي على نتيجة غادي تعطي معاك. كتبيض، كتوحد اللون ديال البشرة، كتقضي على التجاعيد. البنات اللي عندهم التجاعيد، الخطوط في الجبهة، حول الفم، حول العينين، تبعي لي اختي هاد الوصفة هذه اللي اكيد غادي تشكريني عليها، وراها ساهله وبسيطة. المهم الغزالات ديالي، كتاخذوا ليا داك الارز اللي كتسلقوا، كتضيفوا عليه البياض ديال البيض. البياض ديال البيض البنات اللي شي حاجة واعرة للبشره، سواء في التبييض سواء كيخلي البشرة ما شاء الله مجبده. المهم كتضيفي 2 معالق ديال حليب نيدو، حليب غبرة. كطحني ليا اختي هاد المكونات هادو حتى كيتطحنوا مزيان مزيان حتى كيوليو على شكل كريم. صافي الغزالات ديالي، كتطبقي ليا الوصفة هكا في البشرة ديالك. واهم حاجة انك تركزي في البلايص اللي عندك فيها التجاعيد، اولا اختي طبقيها لي على البشرة ديالك كاملة، وديريها حتى العنق ديالك، ديريها ليديك، وخلي الوصفة حتى كتنشف معاك وزوليها. وبالنسبة للكميله غادي تبقى معاكم، احتفظوا بها اختي في الباب ديال الثلاجة، والغد اللي عاوتاني ديري ليا الوصفة. تبعوها البنات يوميا، راه ما نقولش لكم راه في مده 3 ديال المرات 3 ايام غادي ديريها وغادي تلاحظي واحد الفرق، رغم انك غادي تلاحظيه من اول استعمال.